يا من يعز علينا أن نفارقه، يا من فقدناه رفيقا وصديقا وعزيزا، مكافحا، مثابرا، جريئا، شجاعا، متفائلا تفاؤل الثوار. طالتك يد الغدر الآثمة الجبانة، وهل من غادر يا شكري غير آثم وغير جبان؟ طالتك يد الغدر وهما بإمكانية أخماد صوتك صوتنا، وهما بإمكانية أضعافنا، تشتيت صفوفنا، زرع الفرقة بيننا، ترهيب أحرارنا وحرائرنا، وثنيهم على المضي إلى الأمام. ولكن هيهات، فأهل الغدر والجبن يخطئون دائما حساباتهم. لم يهنأوا وأنت حي فقتلوك، ولكنهم لن يهنأوا وأنت تحت التراب. صوتك اليوم هدير الملايين الذين يهتفون باسمك. أنت في قلبي وفي عقلي كل واحدة وواحد منهم، يلهجون بالقيم التي من أجلها استشهدت. وحدتنا وأنت حي، ووحدتنا اليوم أقوى وأصلب، وأعداء الحرية والحياة ينعزلون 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 خاسئين. حشاد وحد اغتياله شعبا ضد الاستعمار، واغتيالك اليوم يوحد شعبا حول ثورته، يوحد شعبا ضد العنف وضد الظلام وضد الموت. كنت لا تخشى الموت مقداما، مستعدا دائما للاستشهاد، مدركا أنك من سلالة بن غراهم والجرجار والدغباجي وبن زديرة وحشاد، من سلالة كل الشهداء الأبطال. همك هو هم شعبك، وحياتك ليست لك بل لبلدك، تموت وتحيا على عهدها. وفوق ذلك كله، فهل من كرامة يا رفيقي دون أوجاع وآلام وتضحيات؟ أوليست التضحيات ذاتها فخرا للأبطال؟ أوليس استشهادك ذاته فخرا لك ولنا أيها البطل؟ شهيد الحرية، شهيد شعبنا وأمتنا، شهيد الجزائر والمغرب وفلسطين ومصر، مصر ميدان التحرير، ولبنان والبحرين وسوريا والعراق، شهيد الإنسانية التي ينعاك أحرارها وحرائرها. نحن لا نبكي، النخل لا يبكي، النخل يمشي منتصب القامة فارع، يتحدى ويصارع. ثوارا كنا وثوارا لازلنا وثوارا سنبقى إلى أبد الآبدين. نحطم بلا هوادة الأغلال ونبني الحرية، نحطم الاستغلال ونبني العدالة الاجتماعية، نحطم الظلمات وننشر الأنوار، نحطم الذل والمهانة ونشيد الكرامة، نحطم الكراهية ونزرع المحبة والوئام. رفيقي، صديقي، عزيزي، لن نكون أهلا لحليب أمهاتنا إذا حدنا أو ترددنا أو تراجعنا أو تخاذلنا أو تفرقنا. نم مطمئنا على مواصلة المسيرة، نم مطمئنا على حزبك، على الجبهة الشعبية التي قمت بدور حاسم في تأسيسها، على الحركة الديمقراطية التي اتسعت وتتسع باستشهادك. نم مطمئنا على ثورتك، ثورة شعبك، فأننا ماضون إلى الأمام حتى تتحقق أهدافها. لا تراجع، لا مساومة في الحرية والمساواة والديمقراطية والكرامة والعدالة الاجتماعية. أيتها التونسيات، أيها التونسيون، اتحدوا اتحدوا اتحدوا، فشكري يوصيكم بأن اتحدوا لبناء مصيركم، لعزل كل ظلام
وفتان ونهاب وخوان ودجال. فالشر والظلم والاستغلال لا يعشش إلا بالفرقة وفي الفرقة، وما من شر اتحد إلا وانتصر. رفيقي عزيزي صديقي حبيبي، سنفتقدك وسأفتقدك شخصيا في كل لحظة، في كل صباح وفي كل مساء وفي كل نقاش وفي كل معركة، لكنني سأستلهم منك. بفقدانك جزء مني من كياني راح وعسير علي تعويضه، ولكنني أطمئنك رفيقك صديقك أخوك عزيزك سيكون على العهد، لا انحناء ولا تراجع، لا هدوء بال إلا بتحقيق ما تعاهدنا عليه. فاطمئن واطمئن واطمئن، فالنصر لك لشعبك لوطنك. أرى النخل يمشي في الشوارع بحديد المعامل وحصيد المزارع، ورغم الليالي ورغم المواجع أرى النخل عالي ولا يتراجع. نم يا رفيقي، نم يا صديقي، نم يا عزيزي، نم شهيدا في يوم الشهداء. فنحن في يوم 8 فيفري ذكرى شهداء سقيط سيد يوسف. نم فلا نامت أعين الجبناء يا شكري، ولا أخالك إلا ستنصفني. يا صديقي ويا رفيقي، إذا ذكرت باستشهادي عون الأمن لطف الزار الذي قضى نحبه وهو يدافع عن ممتلكات الناس من نهب بعض العصابات التي لا علاقة لها بك وبنضالك وبقيمك وبمبادئك. نم فلا نامت أعين الجبناء. شو مزالي